ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده في برنامج ببساطه. حلقه في برنامج ببساطه النهارده يا جماعه هنتكلم فيها عن موضوع مهم جدا. هنتكلم فيها عن اسباب انتشار الامراض المناعيه، اسباب انتشار امراض الايض زي السكر وزي الضغط، اسباب انتشار امراض الخصوبه زي ضعف السائل المنوي لدى الرجال، زي ضعف الخصوبه لدى السيدات. ليه الامراض دي ما كانتش موجوده زمان وبقت منتشره بطريقه غير طبيعيه الايام دي؟ ازاي نقي نفسنا منها وازاي نعالجها باستخدام النباتات الطبيه بكل بساطه زي ما هنشرح في حلقه النهارده. عشان نقدر ان احنا نعرف الامراض دي بتتكون ازاي، لازم ان احنا نعرف التركيب بتاع الجسم والفسيولوجيا بتاعه الجسم، وازاي الفسيولوجي بتاع الهرمونات بتاعه الغدد عندنا. مبدئيا يا جماعه احنا في عندنا غدتين اساسيتين في جسم الست اسمها غدتي المبيض. غدتي المبيض، المبيض اليمين موجود في الحوض والمبيض الشمال موجود في الحوض. المبيض اليمين بيسلم الشغل كل 28 يوم، بيشتغل التاني بعدها ب 28 يوم وهكذا. كل 28 يوم واحد من المبايض بيشتغل بينتج هرمون الاستروجين، ال 28 يوم اللي بعده المبيض التاني بيشتغل بينتج هرمون الاستروجين، بيشتغلوا بالتبادل مع بعضهم البعض. احنا الاول عاوزين نعرف يعني ايه هرمون. الهرمون يا جماعه يعني اتصال. الهرمون يعني اتصال. زي ما بيكون في شركة مثلا، الشركة دي فيها رئيس مجلس إدارة ونائب رئيس مجلس إدارة، والشركة دي فيها أفرع زي مثلا قسم التسويق، زي قسم التوزيع، زي المصنع بتاع الشركة. فرئيس مجلس الإدارة بيقول لنائب رئيس مجلس الإدارة لو سمحت خلي قسم التسويق يزود الحملة الإعلانية بتاعتنا. ورئيس مجلس الإدارة يقول لنائب رئيس مجلس الإدارة لو سمحت بلغ قسم التوزيع اللي هو يقلل من توزيع المنتج الفلاني في السوق. ورئيس مجلس الإدارة يقول لنائب رئيس مجلس الإدارة لو سمحت خلي قسم التصنيع يزود من تصنيع منتجات معينة لينا في الشركة بتاعتنا. رئيس مجلس الإدارة يا جماعة هو العضو، أو رئيس مجلس الإدارة هو الغدة. هو الغدة اللي بتنتج الغدة اللي بتنتج الهرمون. نائب رئيس مجلس الإدارة اللي هيروح يبلغ الرسالة بتاعة رئيس مجلس الإدارة، نائب رئيس مجلس الإدارة اللي هيروح يبلغ الرسالة بتاعة رئيس الشركة هو الهرمون. الهرمون هو اللي هيروح يبلغ مين؟ النسيج اللي هو العضو. يبقى احنا عندنا غدة اللي بتنتج الهرمون، العضو او النسيج اللي بيستقبل الامر من الهرمون، وبالتالي بيظهر اثر فسيولوجي على الجسم. بكل بساطة افراز الاستروجين بيتم كالتالي: في اليوم الاول من الدورة، اللي هو اول يوم نزول الدم فيه يا جماعة. اليوم الاول من الدورة بيتحسب من اول يوم نزول الدم او اول يوم بداية الحيض، يعني مش من يوم التطهر. اليوم الأول من الدورة بيبتدي هرمون الاستروجين بيكون في أقل معدلاته، بيبتدي يعلى لغاية ما يوصل في اليوم ال 14 من الدورة لأعلى تركيز ليه. بعد كده بيبتدي اللي هو ينخفض حتى اليوم ال 28. في اليوم ال 14 بيبتدي يعلى جدا هرمون تاني اسمه هرمون البروجسترون، ولغاية اليوم ال 28 الاثنين بينزلوا مع بعض أو بينحدروا مع بعض وبيقلوا مع بعض، فبالتالي بيحصل الطمس أو بيحصل نزول الدورة الشهرية وهكذا. ده اللي بيحصل كل 28 يوم للسيدة في الدورة الشهرية. هرمون الاستروجين ده يا جماعة زي ما احنا قلنا كل شهر المبيض اليمين هو اللي شغال، فممكن الست تحس بألم في الجنب اليمين أو في ظهرها من الناحية اليمين، أو بتحس بتقل في رجلها اليمين. كده معناه ان المبيض اليمين هو اللي شغال وهو اللي عليه الدور. الشهر اللي بعده ما تحسش بالكلام ده، لا بتحس بالألم ده في الناحية الشمال. كده معناه ان المبيض الشمال هو اللي شغال وهو اللي عليه الدور في الدورة الشهرية. أو تحس اللي يحصل حبوب في الجنب اليمين من خدها أو حبوب في الجنب الشمال من خدها. لو الحبوب في الجنب اليمين معناها ان المبيض اليمين هو اللي شغال، لو الحبوب في الجنب الشمال معناها ان المبيض الشمال هو اللي شغال. هرمون الاستروجين يا جماعه اما بيطلع من المبيض عشان يوصل رساله للاعضاء الاخرى زي ما احنا قلنا، هو عباره عن
رسول رايح للاعضاء ويقول لها تعمل ايه، او تسمع كلام الغده بتقول لك يا عضو اعمل كذا. ما بيروح للثديين ممكن يعمل تكيس في الثديين، ممكن يعمل يعني تقل في الثديين، الم وتقل الثديين او تكيس الثديين بسبب زياده هرمون الاستروجين زي ما هنشرح في حلقه النهارده ان شاء الله. هرمون الاستروجين اما بيروح للرحم ممكن يعمل مشاكل وبيأثر على الرحم، ممكن يعمل مشاكل في الرحم. وعلى فكره موضوع الثديين ده يا جماعه ده بيفسر ليه بعض السيدات عندهم الثدي بيكون صغير وبعض السيدات بيكون الثدي عندهم اكبر شويه بسبب موضوع هرمون الاستروجين ده. ممكن يروح بيأثر على الدورة الشهرية، طبعا بيأثر على حاجة المرأة للجنس، بيأثر على الحمض النووي. هرمون الاستروجين يا جماعة بيبعت رسالة للحمض النووي اللي هو يتكاثر، وعشان كده هرمون الاستروجين لما بيزيد او بيحصل فيه اضطراب زي ما هنشرح ان شاء الله في الحلقات القادمة ممكن يعمل لا قدر الله سرطان في الثدي، لانه بيأثر على الحمض النووي بتاعنا، فبيعمل بعض الاوقات بيعمل سرطانات زي سرطان الثدي وزي سرطان الكبد. بيأثر على الشكل بتاع الجسم. الست لها شكل معين، لها شكل بيكون فيه التوزيع الدهني في المنطقة السفلى من الجسم، من منطقة الحوض بيكون الدهون حوالين الغدتين بتوع المبيض أكتر، فبالتالي الست بيكون لها شكل معين. عشان خاطر هرمون الاستروجين عاوز الست اللي هي تكون تخينة من تحت، عشان يا جماعة تحمي النونو ما تحصل للست حمل، تحمي النونو، فالمنطقة اللي تحت تكون منطقة قوية ويكون فيها كمية من الدهون تقدر تصد لو لا قدر الله في صدمات او في مشاكل او المرأة وقعت وهي حامل يعني. هرمون الاستروجين بيأثر على العظم. هرمون الاستروجين بيخلي الست عظمها قوي لان هو هرمون بنائي. احنا شرحنا وقلنا هو بيزود حجم الثديين، فهو ليه الراجل ما عندوش ثديين زي الست؟ لان الراجل تركيز هرمون الاستروجين طبعا مش زي الست. الراجل عنده غدة تانية اللي هي غدة الخصية. امال ليه الرحم عند الست بيكون في الاول بيبتدي اللي هو الغشاء المبطن الرحم يتبنى عشان خاطر هرمون الاستروجين، وهكذا. فهو هرمون الاستروجين هرمون بنائي فبيبني العظم، وعشان كده الست يا جماعه بعد سن 45 اما الدوره بتاعتها بتقف بيبتدي العظم عندها يحصل له ترقق ويحصل فيه لين في العظام، وبعد كده لا قدر الله ممكن يحصل هشاشه في العظام، واحنا هنشرح في حلقه النهارده ازاي نتجنب كل هذا الكلام. بيأثر على الدماغ وهو اللي بيؤدي للإدراك، وعشان كده الست الإدراك بتاعها أعلى من الراجل، وعشان كده بتلاقي البنات الصغيرين بيتكلموا قبل الولاد، لأن هرمون الاستروجين اللي بيطلع من جسم البنات الصغيرين بيخلي البنت تتكلم قبل الولد، وبيخلي الإدراك بتاع البنت دايما أعلى من إدراك الولد. ودايما لو هم في سن واحد بتلاقي المرأة عقلانيا اكثر تطورا من الذكر يعني. الحاجه الثانيه عاوزين نعرف يعني ايه سيطره الاستروجين اللي هو موضوع حلقتنا النهارده. سيطره الاستروجين يا جماعه، احنا ربنا خلق لنا يا جماعه هرمون الاستروجين ده، وخالق قصاده هرمونات تانية زي هرمون الغده الدرقيه، زي هرمون البروجسترون، عشان تعادل من تاثيره، ما تخليش هرمون الاستروجين اما يجي يوصل الرساله دي يمنع الرسائل الأخرى من الأعضاء الأخرى، أو يمنع رسائل الهرمونات الأخرى. إن لا قدر الله قلت الهرمونات الأخرى مقابل هرمون الاستروجين، هنا هرمون الاستروجين بيسيطر على الأعضاء دي وبيعمل في الأعضاء دي مشاكل بما يسمى طبيا بالاستروجين دومينانس أو سيطرة الاستروجين. الأمراض اللي مرتبطة بسيطرة الاستروجين، لو على قد الدورة الشهرية فبيعمل التالي. شوف بقى معايا، رقم 1 إن الدورة تكون غزيرة، غزارة الدورة، فظاعة الدورة فظيعة وغزيرة، يبقى معناها استروجين دومينانس أو معناها سيطرة في الاستروجين، معناها زيادة في هرمون الاستروجين مقابل الهرمونات الأخرى. رقم 2 مغص الدورة الشهرية الرهيب اللي كل شهر تلاقي السيدة لازم تاخد حقنة، ده معناها ان انت عندك اضطراب في هرمون الاستروجين لازم تعالجيه عشان ما يحصلكش الأمراض اللي بعد كده اللي أنا هشرحها. رقم 3 انقطاع الطمس اللي الدورة اصلا ما تجيش بسبب ان هرمون الاستروجين ده يا جماعه اما بيزيد جدا بيقطع الدوره، فما بيقطع الدوره بيمنع تكوين هرمون البروجسترون. احنا عندنا هرمون البروجسترون يا جماعه بيطلع من المبيض وفي مكان تاني بينتجه اللي هي الغده الكظريه. اما بتكون الست متوتره، اما بتكون الست عندها توتر مزمن، الهرمون بتاع الغده الكظريه اللي هي الغده الفوق كلويه كله بيتحول لهرمون التوتر اللي هو هرمون الكورتيزول. ما بالك بقى
الاستروجين زياده ونوقف الدوره اصلا، ومفيش بروجسترون بيطلع من الدوره من المبيض اصلا، وفي نفس الوقت الست كمان متوتره، فبالتالي مفيش بروجسترون كمان بيطلع من الغده الكظريه، فما هيزيد جدا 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 الاستروجين، هيعمل مشاكل وامراض بنت لذينه عند السيده زي ما هنشرح في حلقه النهارده. عدم انتظام الدوره الشهريه، بتيجي مره وبتغيب 3 شهور ومتخربطه كده ومش مظبوطه. رقم 5 في المشاكل بتاعة الدورة، النزيف أثناء الدورة أو الدورة الشديدة بمعنى أصح، أو النسف اللي بيحصل أثناء الدورة. طيب إيه الأمراض الأخرى اللي زيادة هرمون الأستروجين بيعملها يا جماعة؟ رقم 1 الصداع المزمن للمرأة. لو في ست عندها صداع مزمن، اعرف اللي هي عندها اضطراب هرموني، واللي هي عندها زيادة في الإفراز بتاع هرمون الأستروجين مقابل الهرمونات الأخرى زي ما هنشرح في حلقة النهاردة. رقم 2 انحباس السوائل، تلاقيها منفوخة، يعني اللي احنا بنقول عليها مجازا كلمة منفوخة. رقم 3 عندها أورام ليفية في الرحم، اللي تيجي نكشف عنها بالسونار تلاقي عندها ورم ليفي، والورم الليفي هي بتعرف العرض بتاعه، اللي هي بيكون عندها الدورة ما بتيجي مش دورة طبيعية، بتبقى فيها نزيف، فبالتالي بتروح للدكتور او بتروح للدكتوره فبتكشف عنها بالسونار، بتقول لها ده خلي بالك ده في ورم ليفي عندك اتكون، والورم الليفي هنا اتكون يا جماعه بسبب ان هرمون الاستروجين زي ما اتفقنا بيأثر على الحمض النووي بتاع الخلايا بتاعه الرحم. رقم 4 من الامراض المرتبطه بسيطره الاستروجين او زياده الاستروجين، داء بطانه الرحم المهاجره. داء بطانه الرحم المهاجره واحد من الامراض اللي بدأ ينتشر جدا بين البنات، ده بسبب برضه زيادة إفراز هرمون الأستروجين. رقم 5 تكيسات المبايض. رقم 6 حصوات المرارة. ليه بيعمل حصوة في المرارة يا جماعة؟ لأن هرمون الأستروجين لما بيسيطر على الكبد بيزود من تركيز الكوليسترول في العصارة الصفراوية، فبالتالي بيكون حصوة في المرارة، فبالتالي بيعمل مشكلة الآلام الشديدة اللي بتيجي في المغص اللي هو بيكون موجود عند السيدات، وبتلاقي دايما حصوات المرارة كتير من السيدات بتتكون لهم أثناء الحمل. المشكلة اللي بعد كده كسور الغدة الدرقية، اللي يحصل إن الست الغدة الدرقية عندها بتقف وما عادتش بتنتج الهرمونات بتاعتها، وبتروح بعد كده بتحس اللي في عندها خمول شديد جدا، وبقى عندها مشاكل في المفاصل، وعندها تساقط شعر شديد جدا، فبتروح للدكتور تكشف فتعمل هرمون الغده الدرقيه، فتلاقي هرمون الغده الدرقيه قليل، لان احنا يا جماعه الغده الدرقيه مرتبطه بغده المبيض، كل ما بيزيد افراز هرمون الاستروجين من غده المبيض عكس اعكاسه هو الغده الدرقيه. وانا كنت شرحت في حلقه مطوله العلاقه ما بين غده المبيض والغده بتاعه الغده الدرقيه. اللي بعد كده يا جماعه سرطانات زي سرطان الثدي. سرطان الثدي سببه هو ارتفاع في هرمون الاستروجين. احنا عندنا يا جماعه هرمون الاستروجين ده انواع، في منه رقم 1 وفي منه رقم 2. رقم 1 ورقم 2 دول مجازا بنسميهم يعني الهرمونات الاستروجينيه القويه، واللي لو زادت عن حدها بتقلب ضدها، المفروض اللي هي بتروح على الكبد بيحولهم للهرمون الاستروجين رقم 3. في التحويله دي الجسم بيستريح من هرمون الاستروجين. لو انت عندك كبد دهني التحويله دي ما بتتمش، فبالتالي بيزيد الهرمون الاستروجين السيء، فبالتالي بيعمل سرطان في الثدي. وهنبقى نشرح الكلام ده في حلقه لوحده مفصله عشان نشرح اسماء الهرمونات وازاي اللي احنا نقي نفسنا من هذا الكلام زي ما هنشرح في حلقه النهارده ان شاء الله. امراض المناعه الذاتيه زي الذئبه الحمراء، امراض المناعه الذاتيه زي الروماتويد، امراض المناعه الذاتيه زي الثعلبه، مرض السمنه وبالذات السمنه اللي بتكون من تحت. الكبد الدهني واحد من اسبابه هو زياده انتاج هرمون الاستروجين. المشاكل الذكوريه، الضعف الجنسي، ضعف الحيوانات المنويه، ضعف الحركه بتاعه الحيوانات المنويه، كل ده بسبب مشاكل زياده افراز هرمون الاستروجين. ايه هي اسباب الموضوع ده يا جماعه؟ رقم 1 الملوثات والمعادن الثقيله. عاوز اقول لكم على قصه يا جماعه. في مرة من المرات وانا في المركز بتاع المنصورة جالي مريض ومراته. المريضة دي كانت بتعاني من مشكلة اللي هي كان عندها ذئبة حمراء. فانا من طبعي اللي انا بتكلم مع المرضى وبقعد ادردش معاهم يعني. فبقول لزوجها انت بتشتغل ايه؟ قال لي انا فلاح. قلت له انت بتزرع ايه؟ قال لي انا بزرع طماطم وخيار. قلت له جميل جدا. انا سمعت في الفترة اللي فاتت بدأت المية بتاعت الري تقل. يا ترى انت بتروي الارض بتاعتك ازاي؟ قال لي انا اما المية بتاعت الري عندي بتقل بفتح الصرف بتاع الميه بتاعت الصرف وبروي الارض بتاعته بميه الصرف. طبعا
قمت انا سالته السؤال اللي بعده، قلت له هو انت مراتك بتاكل من المحصول اللي انت بتعمله؟ قال له اه طبعا. قلت له شكرا حضرتك، السبب اللي جبت لمراتك الذئبه، وانت السبب اللي عممت الذئبه بين ستات المنصوره والقرى المحيطه بيها. كل حد هياكل من الخضار بتاعك، او كل حد هياكل من الفاكهه بتاعتك اللي بتروي بميه الصرف الصحي، او بتروي بميه الصرف بتاعه الاراضي، فبالتالي انت حضرتك بتاكلنا سموم. هي القصه ماشيه ازاي يا جماعه؟ كل المبيدات زي مبيدات الاعشاب، زي المبيدات الحشريه، زي مبيدات الفطريات، لها على الجسم تاثير استروجيني بالظبط زي هرمون الاستروجين. لك ان تتخيل يا جماعه، انت بتاخد خياره او بتاكل طماطمايه مرويه بميه صرف الاراضي الزراعيه. طبعا ميه الصرف بتاعه الاراضي الزراعيه يا جماعه خارج فيها المبيدات الحشريه، خارج فيها البواقي بتاعه الصرف والقرف كله بتاع الارض في ميه الصرف. يجي الاخ ده ياخد ميه الصرف دي يروي بيها الايه؟ يروي بيها المحصول بتاعه، وما احنا ناكل الطماطم والخيار دي. فانت بتاكل طماطمايه او خيارايه عباره عن يعني مركز ملوثات، مركز مبيدات. المبيدات دي بتشتغل في الجسم بالظبط زيها زي هرمون الاستروجين. وبترجع ونقول المرض بيجي لنا منين؟ المرض بيجي لنا احنا اللي جبنا المرض لنفسنا، لان مفيش رقابه على نفسنا، مفيش ضمير. اللي انت تروي ارضك بميه الصرف، يعني لا مؤاخذه البيبي بتاع القريه، البيبي بتاع كل الفلاحين في القريه، المعادن الثقيله اللي موجوده في ميه الصرف، زي مثلا عنصر اللي هو الزئبق، وعنصر الرصاص اللي جاي من زمان، لان معظم القرى القديمه بتاعه مصر كانت بتستخدم زمان المواسير يا جماعه، المواسير اللي فيها الرصاص، عنصر الرصاص. كل ده بنرجع ناخده تاني. عنصر الرصاص يا جماعه كمان هو عنصر الزئبق اللي موجود في الميه بتاعه الصرف، بيشتغل في الجسم زيه زي هرمون الاستروجين بالظبط. يعني هي القصه مش قصه هرمون استروجين بس. وعشان كده ده بيفسر ليه الستات حتى بعد انقطاع الطمس، بعد انقطاع بعد سن ال 45 بيحصل لها المشاكل بتاعه الاستروجين دومينانس دي، بتاعه سيطره الاستروجين، على الرغم اللي هو اصلا خلاص غده المبيض وقفت، لان حضرتك لسه بتاكلي اكل ملوث، كانك بالظبط بتاخدي استروجين بس عن طريق ملوثات. الحاجه الثانيه طبعا يا جماعه هي اقراص منع الحمل. اقراص منع الحمل طبعا، اقراص منع الحمل دي بتطلع من البول بتاع الاحصنه، عشان بس تبقى انتوا عارفين المعلومه دي كويس جدا. هما كان زمان اقراص منع الحمل دي فيه منها اللي هو اقراص منع الحمل الاستروجينيه، اللي هي عباره عن استروجين، وطبعا كانت بتعمل اعراض جانبيه فظيعه، فوجدوا اللي هي بتعمل مصايب للستات، فبدلوها بالاقراص منع الحمل اللي هي الثنائيه اللي فيها الاستروجين والبروجسترون. ايا كان، معلش دي وجهه نظر انا من رايي اذا كنت هتستخدمي شيء في منع الحمل، يا ريت اللي انت تعملي زي ما منظمه الصحه العالميه دلوقتي بتعمل وبتوعي، زي ما احنا هنشرح في حلقه النهارده، تنظيم الحمل الطبيعي، او على الاقل يعني اللي انت تستخدمي اللولب، اهو اخف ضرره، اخف بكتير من ضرر الاقراص او ضرر حقن منع الحمل. رقم 3 يا جماعه، التغذيه على الفراخ باستمرار. كثير جدا من البنات والشباب ما عادوش بياكلوا غير فراخ، تلاقيه بياكل فراخ ليل ونهار، حاجه كده بايخه كده، وما بيحبش ياكل غير الفراخ البيضاء اللي هي موجوده بقى في الشاورما والقرف اللي بيتباع في الشوارع ده. طبعا الفراخ دي مليانه معبيه هرمون استروجين. انت لما حضرتك بتاكل الفرخه من هنا، هي بتروح عند الكبد، من هنا الكبد بيتعامل مع الهرمون بتاع الاستروجين زيه بالظبط هرمون الاستروجين بتاعك. طبعا الفرخه معبيه هرمون استروجين. الفرخه اصلا اكله صويا اما ماتت. الفرخه البيضاء حتى بتروح تشوفها حضرتك عند البياع بتاع عند الجزار، تلاقي الفرخه البيضاء عندها خمول ابن لذينه، ومش قادره اصلا تتحرك من القفص، ونايمه في القفص وعامله كده ونايمه على نفسها، لان معبيه هرمون استروجين. الهرمون الاستروجين يا جماعه هرمون كسل، هرمون الاستروجين هرمون كسل، فبالتالي بتلاقي الفرخه البيضاء دي كسلانه. انت لو كلت الفرخه البيضاء دي فانت بتعرض نفسك لهرمون الاستروجين، او بتعرض نفسك لزياده في هرمون الاستروجين. كمان المصيبه السوداء اللي اسمها السمك وحيد الجنس. السمك وحيد الجنس ده طبعا يا جماعه ده سمك اخد برضه نفس القصه، اخد هرمونات واخد صويا مقايل بس، ومتغذي على علف كله هرمونات في هرمونات، فبالتالي برضه احنا لما بناكله نفس القصه.
وبنقول الامراض دي بتجيلنا منين؟ الامراض دي بتجيلنا من نفسنا، والناس بتستغرب ليه الامراض دي موجوده بكثره، ليه الامراض دي نسبه انتشارها بقى فظيع. لا، الامراض دي جايه حضرتك من المصايب السوداء اللي احنا عاملينها في نفسنا في اكلنا. طيب، الحاجه الرابعه هي التوتر. الحاجه الرابعه هو التوتر العصبي. احنا اتفقنا ان احنا في عندنا غده تانية بتنتج هرمون البروجسترون. هرمون البروجسترون ده يا جماعه هو الهرمون اللي بيوازي هرمون الاستروجين، هو اللي بيقلل من حده هرمون الاستروجين، هو اللي بيمنع ان هرمون الاستروجين يعمل مصايب. هرمون البروجسترون بيصد هرمون الاستروجين. احنا الغده اللي بتنتج، الغدتين اللي بينتجوا هرمون البروجسترون غير المبيض هو الغده الكظريه، اللي هي الغده الفوق كلويه، الغده اللي فوق الكلى. لو حصل ان الغده الكظريه دي حصل توتر في الجسم، بتقوم تاخد البروجسترون اللي انتجته وتحوله كله لهرمون الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر العصبي. فانت على قد ما تقدري، على قد ما تقدر يا سيدي، لو سمحت ما تنرفزش مراتك، لو سمحت خليها هاديه، لان انت ما بتخليها اما هتنرفزها هيجي لها امراض كتير. طب لو جالها امراض كتير ما انت اللي هتدفع، انت اللي هتدفع وراها في المصايب السوداء دي. فانت اما تلاقيها متنرفزه خد بعضك وامشي وسيبها وما تردش عليها، احسن لك بدل ما تلاقي نفسك بعد كده محفظتك فلست بسبب ان مراتك هتمشيها ورا كل الدكاتره، لان هتبقى امراض الاستروجين دومينانس او سيطره الاستروجين كلها هتجيلها. السبب الخامس يا جماعه هو الكبد الدهني. الكبد يا جماعه عنده آلية اللي هو يقدر اللي هو يشيل الملوثات دي ويشيل المعادن الثقيله دي ويشيل الهرمون حتى بتاع الاستروجين اللي بيطلع من المبيض ويكسره ويتخلص منه، بل بالعكس كمان يحوله للهرمون الاستروجين النافع. فلو حصل ان الكبد عليه دهون، الدهون بتاعت الكبد يا جماعه معناها ايه؟ معناها اللي هو عليه دهون، يعني مكتوم نفسه، يعني مش رايح له اكسجين، يعني مش رايح له جلوكوز، فبالتالي بيحصل فيه ضعف، فبالتالي ما بيقدرش اللي هو يكسر الزياده من الاستروجينات دي. طيب، الدهون الكبد واحد من الاسباب الرئيسيه اللي هرمون الاستروجين بيسببها، وفي نفس الوقت اللي كمان هرمون الاستروجين بيسبب هرمون الاستروجين بيجي بسبب الكبد الدهني، لان الكبد ما بيكونش قادر على تكسير الايه؟ تكسير الاستروجين زي زمان. الحاجه السادسه يا جماعه هي قصه الفوط الصحيه. طبعا بعض الناس فاكرين استخدام الفوط الصحيه الجديده هو نوع، ده شيء مودرن. خد بقى المصيبه ده حضرتك ان الفوط الصحيه دي فيها ملوث اسمه جلايفوسيت. الملوث ده طبعا ملوث استروجيني، يعني هو عباره عن استروجين. الملوث ده قاتل للسيدات، قاتل للسيدات، هو واحد من الاسباب الرئيسيه اللي خلى معظم السيدات يجي لها روماتويد ويجي لها ذئبه. ما عادوش بيعملوا زي زمان. زمان كانت الست يا جماعه بتجيب اللي هي الفوط اللي هي القماش وتغليها وتجيب اللي هو الفوط دي طبعا بتكون قطن وبتستخدمها لا خلاص طبعا الاعلانات ومش عارف ايه وخلي بالك وانت هتبقي ثقه اكتر بنفسك. مفيش الكلام الفاضي، ثقه نفسك، خلي الثقه بنفسك تنفعك اما يجيلك كسور في الغده الدرقيه، ولا يجيلك ذئبه حمراء، ولا يجيلك روماتويد، ولا حتى يبقى عندك سمنه ويبقى شكلك مش حلو بسبب اللي انت حضرتك مصممه اللي انت تستخدمي الفوط الصحيه اللي انا بعتبرها غير امنه. سؤال مهم جدا عاوزين نساله، طب انا لو الدورة بتاعتي وقفت، يعني الغدة بتاعت المبيض عندي توقفت، ما عادتش بتنتج هرمون الاستروجين، هل كده مشاكل سيطرة الاستروجين انا ما اكونش معرضة ليها؟ هنرد ونقول ان انقطاع الطمس مش معناه مشاكل سيطرة الاستروجين تنتهي، زي ما شرحنا في الجزء الاول من الحلقة، وقلنا ان مش بس المشكلة في الهرمون الانثوي بتاعك الطبيعي اللي بيطلع من غدتي المبيض، المشكلة كمان في الملوثات اللي ليها تأثير استروجيني أو المعادن الثقيلة اللي ليها تأثير استروجيني. ده رقم واحد. رقم اتنين، انقطاع الطمس بيعمل مشكلة كبيرة جدا، بيعمل مشاكل خاصة بهشاشة العظام، بيعمل مشاكل زهايمر عند السيدات، بيعمل لها مشاكل عصبية، بيعمل لها كمان مشاكل جنسية لأنه بيعمل جفاف شديد جدا في المهبل وبيكبرها في السن، بيبتدي بقى خلاص الجلد ينشف وبتبتدي. هل احنا ممكن نحل الكلام ده في حلول يا جماعه؟ عشان بس ما كمل الحلقه معايا واحده واحده وانا اقول لك ازاي ان شاء الله تحل الكلام ده توصل لسن ال100 كمان وان شاء الله ما يحصلكش مشاكل. كل حاجه تنفع بالعلم، مفيش عندنا مشكله ان شاء الله. اللي بيحصل فعليا ان غده المبيض خلاص لما بتقفل او ما عادتش بتنتج، خلاص بتعمل شات داون، بتفصل خالص، بتقف،
بيبتدي يستلم بعدها الغده الكظريه العمل. الغده الكظريه يا جماعه الضغط عليها بيزيد جدا، فلما الضغط عليها بيزيد جدا طبعا هي خلاص هي اللي بقت هي اللي بتنتج كل المحتوى الاستروجيني بتاع الجسم. فلما الضغط عليها بيزيد بيبتدي يحصل الاعراض بتاعه الهبات الحراريه، بتبتدي تحصل الاعراض بتاعه التعرق الليلي، بيبتدي يحصل الاعراض بتاع انقطاع الطمس. هنا بتبتدي المريضه تروح للطبيب، ويبتدي الطبيب يكتب لها الهرمون الخارجي. الهرمون الخارجي حضرتك بيزود المصيبه، بيزود الطين بله. ليه؟ لان لما انت بتاخد هرمون من بره، احنا اتفقنا الهرمونات معناها تواصل، الهرمونات معناها رسول دخل. طالما الجسم كشف ان في رسول جه من مكان تاني، بيبتدي الجسم يريح نفسه وما عادش ينتج الهرمون اللي موجود عنده. فانت حضرتك لو خدت هرمون خارجي، لو انت خدت هرمون خارجي وانت كمان عندك كبد دهني مثلا، هتزود الموضوع وهتعمل مشكله كبيره جدا، وممكن الهرمون الخارجي ده يعمل لك لا قدر الله سرطانات ويعرضك لمصايب كبيره. الحل اللي احنا يا جماعه ندعم الغدد زي ما انا اتعلمت في الصين. الجماعه الصينيين يا جماعه المدرسه بتاعتهم كالتالي، المدرسه بتاعت الجماعه الصينيين ما تديش للجسم الدواء، ما تديش للجسم الدواء، ادي للجسم اللبنه، ادي للجسم الطوبه اللي هو يبني بيها الدواء بتاعه. يعني دي المدرسه الصينيه، ادي للجسم وخليه يطلع الدواء بتاعه. احنا ما بنديش للجسم دواء، احنا بندي للجسم الماده الفعاله اللي هو يبني دواء بنفسه، يبني دواء. لان الجسم بينتج الادويه بتاعته، الجسم عارف مشاكله وهو بيعرف يحلها، بس بيحتاج منك مساعده، بيحتاج منك زقه اللي انت تديله الماده الخام اللي هو يبني الدواء بتاعه. ده اللي بالظبط احنا بنعمله باستخدام النباتات الطبيه. طيب ايه هي الحلول بتاعه مشاكل سيطره الاستروجين؟ ايه هي الحلول بتاعه زياده هرمون الاستروجين وشبيهات الاستروجين زي الملوثات، وشبيهات الاستروجين زي المعادن الثقيله؟ ايه الحلول عشان نخلص جسمنا من الامراض دي، زي الامراض اللي احنا شرحناها في اول الحلقه؟ اول حاجه منظمه الصحه العالميه منزله حاجه جميله جدا يا جماعه، منزله توصيات ومنزله وعامله دعم البرامج كتير جدا موجوده دلوقتي على الاندرويد وعلى نظام الاي او اس، ان ازاي الست تقدر اللي هي تنظم الحمل بدون استخدام راس منع الحمل. خلي بالك الناس في امريكا دلوقتي، الستات في امريكا معظمهم فاهمين الكلام ده كويس. انا بتكلم على شغل الامريكان، وفي برامج كتير جدا زي ناتشرال سايكل، برامج كتيره جدا موجوده على الاندرويد وموجوده على الاي او اس، تقدر اللي انت تحمليها، وتقدر اللي انت تعرفي بيها ميعاد التبويض بتاعك بالظبط، والايام اللي انت تتجنبي فيها الجماع، او لو انت حصل فيها جماع في الفتره دي يبقى لازم يكون الجماع بالحرص، ويكون الجماع الزوج بيستخدم واقي عشان ما يحصلش قصف داخل الرحم، فبالتالي ما يحصلش حمل. كل الكلام ده منظمة الصحة العالمية دلوقتي بتدعو إليه وبتدعمه، عشان خاطر منظمة الصحة العالمية شافت الأعراض الجانبية بتاعة الإقراص بتاعة منع الحمل اللي طالعة من بول الحصنة على السيدات أعراض جانبية خطيرة جدا، وسموا الموضوع ده الطرق القائمة على الوعي بالخصوبة من أجل منع الحمل. حتى الجملة جملة على بعضها كده، جملة على بعضها منزلاها منظمة الصحة العالمية، الطرق القائمة على الوعي بالخصوبة من أجل منع الحمل. الطرق القائمة على الوعي بالخصوبة من أجل منع الحمل. وأي ست أو الوقت موجود معاها موبايل في سيستم اللي هو الأندرويد، أو أي موبايل من الموبايلات بتاعت أبل، وتقدر اللي هي تنزل عليها البرنامج بتاع ناتشرال سايكل، وتقدر اللي هي تحسب الدورة الشهرية بتاعتها بكل بساطة بدون الحاجة لاستخدام راس منع الحمل. طيب النباتات الطبية اللي بتساعد في الموضوع ده، رقم واحد يا جماعة العيلة الصليبية. العيلة الصليبية، أنا دايما في كل برامجي بقعد أتكلم وأقول يا جماعة العيلة الصليبية، يا جماعة العيلة الصليبية. إيه الفايدة بتاعت العيلة الصليبية يا جماعة؟ بكل بساطة هرمون الاستروجين ده بيروح الكبد وبيعمل مصيبة في الكبد، بيتحول لهرمون استروجين قاتل ممكن يعمل لا قدر الله سرطان في الثدي. العيلة الصليبية بتمنع التحويلة دي، العيلة الصليبية بتمنع التحويلة دي، بالعكس بتحول الهرمون الأنثوي لهرمون أنثوي أكثر فائدة للأعصاب بتاعة الجسم.
ما بتحولش الهرمون الانثوي او هرمون الاستروجين، يعني ما بتحولوش لهرمون يكون ضار، بتحوله لهرمون نافع. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، العيله الصليبيه بتطلع تجري تقفل للاستروجين الاماكن بتاعته اللي هو ممكن يضر فيها، زي الثديين وزي المبايض وزي الرحم. تمام كده يا جماعه؟ يبقى العيله الصليبيه مهمه جدا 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 جدا، استخدامها يوميا لكل السيدات والرجال. وانا شرحت للرجال ليه؟ عشان خاطر ضعفك الجنسي، عشان خاطر ضعف الانتصاب، عشان خاطر سرعه القذف. وانا بشرح الكلام ده في حلقات مطوله في الموضوع بتاع الضعف الجنسي وسرعه القذف واسبابه وازاي نتخلص منه باستخدام النباتات الطبيه في حلقات ببساطه. العيله الصليبيه، البروكلي اللي هو اللي عامل نفسه قرنبيط بس مخضر ده، البروكلي، الكرنب، القرنبيط، البروكلي. الله يخليك اكتبها معايا يوميا، لازم ناكل حاجه من دول: البروكلي، الكرنب، القرنبيط، الفجل، حب الرشاد. دايما بتسأل على حب الرشاد، اهو جبت لكم اهو. انا جايب الكلام ده منين يا جماعه؟ انا جايب الكلام ده منين؟ هفاجئكم من الموقع الرسمي للمعهد السرطان الامريكي. الموقع الرسمي لمعهد السرطان الامريكي. خش ابحث عن العيله الصليبيه وخش اقرا عن فوائد العيله الصليبيه في منع تكوين السرطان ومنع تكوين المشاكل الخاصه بالاستروجين دومينانس او سيطره الاستروجين. الليفت جبار، جميل نبات جميل، انا بحبه والله. مخلل. وعلى فكره المخللات يا جماعه حاجه صحيه جدا. ما تسمعش الكلام اللي يقول لك ان المخللات دي حاجه مش صحيه. المخللات دي حاجه صحيه جدا. ما علينا، ما نشرح الكلام ده في حلقات تانية. الاستروجينات النباتيه زي ايه؟ زي بذر الكتان. بذر الكتان يا جماعه، وانا في روسيا مفيش حد بيشرب اللبن من الستات الا ببذر الكتان. ايه قصه بذر الكتان يا جماعه؟ بذر الكتان بيمنع ان الاستروجين يعمل مشاكل في الجسم. بيمنع ان الاستروجين، بذر الكتان فيه الالياف دي بتتكسر في القولون، بيطلع منها استروجينات طبيعيه. الاستروجينات دي بتقفل الهرمون الاستروجين او الملوثات بتاعه الاستروجين اللي شبه هرمون الاستروجين، بتقفل في الاعضاء اللي بيأثر عليها الهرمون بتاع الاستروجين بالسلب. تمام كده؟ فبذر الكتان ده مهم جدا. نبات المريميه، خلي بالك انا كاتبه النهارده مريميه عشان انا قاصد. وهو العرب زمان سموا النبات ده مريميه نسبه لمريم، للسيده مريم. ليه سموه مريميه او اللي احنا بنسميه مريميه او مرمريه؟ ليه سمي مريميه؟ لانه مهم جدا لصحه الست. نبات المريميه او المرمريه اللي دايما بنوصفه عشان يخلص الثديين من هرمون اللبن الزياده. ما تحب الست اللي هي تنشف صدرها لو هي عاوزه تنشف صدرها بعد الفتره بتاعه الرضاعه. نبات المريميه او نبات المرمريه بينشف الصدر لان له تاثير مضاد للهرمون لانه ليه تاثير مضاد للهرمون الاستروجين. يبقى تسميه هذا النبات ما تسمتش من العرب زمان، معجزه. تسميته لوحده معجزه اصلا. النباتات الطبيه الغنيه باليود زي الطحالب البحريه، احنا شرحنا قبل كده وقلنا ان الغده الدرقيه عكس انعكاس الغدتين بتوع المبيض، ان الغده الدرقيه هي اللي بتمنع توغل. لان يا جماعه زي ما احنا شرحنا قبل كده قلنا ان هرمون الاستروجين هرمون خمول، فلو هرمون الاستروجين اثر على الجسم او سيطر على الجسم بيحصل خمول في الجسم. اما الهرمون بتاع الغده الدرقيه هو هرمون نشاط، فبيمنع توغل هرمون الاستروجين على الجسم، فبالتالي بيعكسه. فانت عشان تدعم الغده الدرقيه انت المفروض ان انت تستهلك الطحالب البحريه بانتظام. احنا عندنا الطحالب البحريه موجوده بتتباع، او انت عندك برضو حاجه زي مثلا اللي هو الجرجير، في نسبه عاليه جدا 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 من الجرجير، في نسبه عاليه جدا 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 من اليود، فبالتالي برضو من النباتات الطبيه الممتازه جدا لعلاج مشكله سيطره الاستروجين. رقم 4 النباتات المحفزه لانتاج هرمون البروجسترون. احنا يا جماعه زي ما احنا شرحنا وقلنا اللي احنا فيه عندنا الغده الكظريه بتنتج هرمون اسمه هرمون البروجسترون. هرمون البروجسترون ده بيوازي هرمون الاستروجين، بيهدي هرمون الاستروجين، بيمنع ان هرمون الاستروجين يعمل مصايب في الجسم، بيمنع الاعراض الجانبيه بتاعت زياده هرمون الاستروجين او شبيهات هرمون الاستروجين زي المصايب اللي هي المبيدات الحشريه والملوثات. طب
النبات ده اسمه ايه بقى؟ نبات كف مريم. اسمع، خد بالك من التسمية. كف مريم. كف مين؟ كف مريم. سمي كف مريم ليه؟ عشان خاطر بيمنع مصايب وسيطرة الاستروجين على الجسم. التسمية هنا ما جتش برضه من فراغ. رقم 5، مقويات الكبد ضد الاستروجين عشان خاطر يمنع النباتات اللي بتمنع ان الاستروجين يعمل مشاكل في الكبد، او النباتات الطبية اللي بتساعد الكبد عشان يحول الاستروجين من الاستروجين الضار للاستروجين النافع. مين بقى؟ نبات روزماري. ماري يعني مريم. روزماري، نبات روز مريم. نبات الروزماري او بنسميه حصى لبان. اسمع برضه، شوف التسمية، روزماري تسميه روزماري عشان كده. شوف التسمية، شوف الإعجاز في التسمية. لكل النباتات الطبية ذات التأثير الجيد للأنثى، اللي تمنع أمراض الأنثى، اللي لو الستات خدتها بانتظام ما يحصلهاش أي مرض يا مؤمن. اسمها كلها مرتبطة بالسيدة مريم. رقم 6 يا جماعة، مناعات تكوين الهرمون الإنثوي بزيادة. احنا عندنا 2 من النباتات الطبية الجميلة جدا اللي بتحطوا في السلطة الخضراء بتاعتنا، هو نبات البقدونس ونبات الشبت. نبات البقدونس ونبات الشبت منشور عنهم دراسات اللي هم بيمنعوا تكوين الهرمون الاستروجين الضار او الاستروجينات الضارة في الجسم. في نقطة مهمة جدا في المجموعة رقم 2 الخاصة بالاستروجينات النباتية، ان بذر الكتان مش بس مضاد للاستروجين، لا ده كمان ليه تأثير جيد كاستروجين في الأماكن اللي الجسم محتاجها، زي العظم مثلا وزي الأوعية الدموية. والنقطة الثانية كمان في الاستروجينات النباتية اللي أنا نسيت أقولها، إن نبات المريمية ليه تأثير مضاد لهرمون اللبن اللي هو هرمون البرولاكتين، وده بيفسر هو ليه كمان هو ليه تأثير كمضاد لهرمون الاستروجين، لأن الاثنين مرتبطين طبعا ببعض. طيب، الأعشاب المتخصصة اللي أنا بستخدمها اما بيجي لي مريض في علاج مشكله سيطره الاستروجين، اول حاجه طبعا هو الكركمين. ليه بستخدم الكركمين يا جماعه؟ لان الكركمين احنا شرحنا في الموضوع ده النهارده ان الكبد له دور مهم جدا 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 في تكسير الهرمونات الضاره. الكركمين هو عشب الكبد الاول. الكركمين بيقوي الكبد جدا، بيشيل الدهون اللي على الكبد، بيخلي الكبد اقوى، فبالتالي يقدر اللي هو يكسر الهم ده كله ويشيله ويرميه بره الجسم. ده رقم 1. رقم 2، بستخدم مادة فعالة بتطلع من العيلة الصليبية اسمها DIM، حتى انا كاتبها انجليزيا، عاوزك تخش تقرا عنها. DIM فظيعة، عليها كمية دراسات غير طبيعية كمعدلة لأداء الاستروجين في الجسد والتخلص من المشاكل الخاصة بتاعة الاستروجين في الجسد. رقم 3، بستخدم نبات الجينكو. نبات الجينكو جبيلوبا او نبات الجينكو من النباتات الطبيه القويه جدا اللي بتقوي الكبد وبتخلي الكلى برضه قويه جدا وبتقوي الغده الدرقيه، فبالتالي بيخلص الجسم من المشاكل دي. رقم 4، بستخدم نبات اسمه نبات الاستراجلس. ده واحد من النباتات الطبيه الصينيه اللي بيقوي الكليتين وكمان بيقوي الكبد ضد الاستروجين الضار. رقم 5، بستخدم واحد من النباتات الطبيه اللي بتدعم الغده الكظريه اسمه نبات الريمانيا. دي النباتات الطبيه اللي اتعلمتها من المدرسة الصينية القوية جدا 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 في علاج المشاكل الخاصة بسيطرة الاستروجين. يا ريت تلتزم بالنصايح دي، يا ريت تبعد عن الملوثات اللي احنا شرحناها في اول الحلقة. انت تعرضت للملوثات دي غصب عنك، يا ريت تستخدم النباتات الطبية دي عشان تخلص جسمك من الملوثات دي وتقوي الكبد بتاعك. اتمنى ان تكون حلقة النهاردة اللي باسم سيطرة الاستروجين تكون عجبتكم. يعلم ربنا ان انا تعبت جدا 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 في تحضير الحلقة دي، وخدت مني وقت طويل جدا في التحضير عشان اقدر اطلعها لك بالبساطة الشديدة اللي احنا شرحناها في حلقة النهاردة. ما تنسوناش من الدعاء، واشوفكم ان شاء الله في حلقات قادمة من برنامج ببساطة. لمعرفة المزيد عن دكتور أحمد أبو النصر يمكنكم زيارة موقعه www.ahmedabunasr.com. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل
زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.